سختين أنا أقول يي مشترى درسك ولا شو مشترى زر موشو من أخريان ورانينا دايم كيرش بتشايدون له كلارينا مهوله بره بره وتره له أنت شايدون يكله اسمه ده بتشاي مشترى اسمه ده بتشاي ده ده بس فيه ده سبيدي ده تختم ده يدي ولا ده وركله ده قواري كي عمر بندى ورينا خمسة لنا بره ما تقولش لي مشا لنا كرينا وسي سالي خلنا زو طلبا والمن وجنه مشروع